السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحة احوالكم دنيتكم؟ ان شاء الله مقطع مقلب فطومه سويته، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يعني كلش حلو. بس شوفوا حتنكر بزي العباء، اتغطى وجهي، من تجي فطومه اقوم عيط بوجهها، وهاي نفاخه شباب عرقها. حنشوف ردة فعلها شنو. شباب استمروا وظلوا وياي، ظلوا وياي. حبيبتي تعال نسلم، تعال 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 تعال. شو تقولين لجمهورك؟ قولي احبكم. شباب نجح المقلب، ان شاء الله يحبكم، ان شاء الله يستمتع بيكم شباب. وهاي فاطمة سويت مقلب بيها، شنو ردة فعلكم؟ حتقولوا لي بالتعاليق. بوسيني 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 فاطمة، بوسيني. قول احبكم جمهور، قول ما احبكم فاطمة، قول احبكم، قول اما رمضان كريم حكم علينا وعليكم. قولوا ما انا احبكم شباب. اشتركوا بقناة عباس، قولوا اشتركوا بقناة عباس. فاطمة قولوا اشتركوا بقناة عباس. فاطمة شباب ان شاء الله يعجبكم المقلب، وعندي عندي بعد مقاطع ان شاء الله تعجبكم. فاطمة الحلوة، هاي فاطمة. فاطمة قولوا ما احبكم، قولوا ما احبكم، قولوا ما احبكم. طقة طقة، انا اجيب لك وحده والله، انا اجيب لك. شباب لا تنسون الاشتراك. فاطمة حطلعها كل مقاطع، اذا ما طلعت بكل مقطع انا بعد قولوا لي عباس حلو. مع السلامة شباب، لا تنسون الاشتراك. حبيبتي شو تريد؟ دبل بالهاية واحكي وياي، شو تريدين؟ شو تريدين؟ تعال تعال يا تعال تعال، شو تريدين؟ شو تريدين؟ ادري ادري شو تريدين؟ شو تريدين؟ ادري ادري والله ادري. شو تريدين؟ نعم شو تريدين؟ الباب؟ ايش بيها؟ ايش بيها الباب؟ افتحها؟ ها يا فتحتها.